السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا كويسين. موضوع الحلقه النهارده هنتكلم فيه عن اسباب عدم وضع البيض في عصافير البادجي. بس قبل ما نبدا ما تنساش تعمل اشتراك للقناه عشان يوصلك الفيديوهات الجديده. نبدا ببسم الله. المشكله الاولى هي ان الجنس بيكون واحد، يعني بيكون ولدين او بنتين، وهنا مش هيبقى عليك حاجه غير ان انت تبدل واحد عصفور من اللي عندك من المحل اللي انت اشتريت منه. المشكله التانية هي عدم التوالف بين الذكر والنتايه، والحل انك تجيب قفص وتحط فيه النتاية وتحط القفص دوت جنب القفص اللي فيه الذكر، وتسيبهم لمدة 15 يوم. وبتشتغل على الذكر بمحفزات وفيتامينات زي فيتامين ه سيلينيوم، وده بيتجاب من اي صيدلية بشري. بتجيب الحباية بتطحنها كويس وبتحطها على نص لتر مية وبتشرب منه العصفورين. ده بيساعد على رفع نسبة الخصوبة عند الذكر وبيفيد صحة النتاية. تديهم السيلينيوم أول 5 أيام، وتاني 5 أيام هتجيب فيتامين بيديكال من أي صيدلية بشري، وده عبارة عن كالسيوم. هتحط منه غطا على نص لتر مية وهتشرب منه العصافير. ده بيفيد عظمهم والريش بتاعهم، وفي نفس الوقت بيساعد على تكوين البيض داخل النتاية. تيجي في اليوم ال15 بالليل هتشيل الأكل من عند النتاية، عشان تاني يوم هتدخلها للذكر تكون جعانة، عشان لما الذكر يجي يأكلها ويقرب منها عشان يتجوزوا هي تقبل التزاوج دوت عشان هتكون جعانة. وكده نكون خلصت الحلقة. لو انت استفدت من الفيديو اتمنى ان انت تعمل اشتراك، ولو اي حد عنده اي سؤال يسيبه في تعليق وان شاء الله هرد عليه في اقل من يوم.